خلينا نسوي صوت مالتنا الزر بجي ديفلوب باقل من دقيقة. لازم انت تروح لخانة الايفنتس وتروح الكونديشن اللي هو بي مالتك الزر راح ينضغط، وتسوي اد ان اكشن، وراح تختار ساوند بلاي ساوند، سوي ميوزك اذا مالتك اغنية. وراها احنا نقدر نسوي صوت عن طريق جي اف اكس ار، او نقدر احنا نحمل صوت موجود يمنا، وبعدها نقدر نحدد المقدار مالته. 100 هو اعلى شيء اللي هو الديفولت، 0 هو انصى شيء، والبيتش اللي هو النبرة. ولازم احنا دائما نسوي تريجر وانس ويا مالتنا الكونديشن على مدى الصوت ما يتكرر الى الابد. واذا هسه جربنا راح نلاحظ بان اللعبة مالتنا راح تطلع لنا صوت اول ما نضغط على الزر.